السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد وبارتي جديدة في لا كوسمولوجي اللي هي بارتي 6 اللي غنديرو فيها غندويو فيها على بلانيت ميركور اولا كوكب عطارد. Planète Mercure. Brûlée par les rayonnements solaires, Mercure est la planète la plus proche du Soleil. C'est la planète qui se déplace le plus rapidement autour du Soleil, mais le plus lentement autour de son axe. Il est recouverte à sa surface par de nombreux cratères. اذا شنو هو عطارد؟ عطارد قال لك تحرق لنا بالاشعاع ديال الشمس، بالاشعاعات الشمسيه. وميركور قال لك هو البلانيت الاقرب الى الشمس، يعني هو اللي كاين حدا الشمس. وهذا الكوكب هذا كيتحرك بسرعه حول الشمس، ولكن كيتحرك ببطء على المحور ديالو. وسميتو والسطح ديالو مغطى بمجموعه من الحفر لي كراتير. يعني علاش كيدور اصلا هو بالزربه على السرعه؟ حيت قريب منها، والمدار اللي كيدور عليه كيكون قصير بزاف. داكشي علاش كيدور بسرعه حول الشمس. راه ديجا كنا في الاول، يعني في قيله في الفيديو الاولى جو بونس ولا الثانيه، كنا دوينا على لي بلانيت بشكل عام. Il possède la plus grande variation de température entre le jour et la nuit. La température moyenne en surface est de -70 degrés Celsius, mais quand il se rapproche du soleil, il peut atteindre jusqu'à 450 degrés Celsius. La nuit, la température tombe rapidement pour atteindre -180 degrés Celsius, car l'atmosphère de Mercure est trop mince pour retenir de la chaleur. قالوا لنا باللي هاد الميركور عنده واحد الاختلاف كبير في درجه الحراره ما بين النهار والليل. يعني لا تمبيراتور ولا درجه الحراره اللي كتكون عندنا في النهار ماشي هي اللي كتكون في الليل. ودرجه الحراره المتوسطه في السطح ديالو هي 167 درجه مئويه. ولكن قال لك ملي كنقربوا للشمس، يعني ملي كنكونوا قراب للشمس، ملي كيكون قريب للشمس كتوصل لدرجه الحراره حتى 450. وفي الليل، يعني في الليل هذيك درجه الحراره كتهبط لينا بسرعه حتى توصل لناقص 180 درجه مئويه. علاش؟ هما قالوا لنا السبب علاش. حيتاش لاتموسفير ديالو ولا الغلاف الجوي ديال ميركور ديال عطارد رقيق بزاف بزاف. داكشي اللي باش كيرجع لينا الحراره. يعني دغيا كترتفع عنده الحراره دغيا كتهبط. شوفوا كي كانت كتوصل حتى 450 وكتهبط في لانوي حتى لناقص 180. يعني الغلاف الجوي ديالو ما كيشدش الحراره، يعني حيت رقيق بزاف بزاف. Rotation et orbite. Mercure tourne lentement sur son axe en 59 jours, mais ne met que 88 jours à parcourir son orbite. دابا غادي نشوفوا يعني الدوران والمدار. قالك عطارد كيدور ببطء على المحور ديالو في 59 يوم، ولكن ما كيستغرق الا 88 جوغ باش يدور على المدار ديالو. Comme pour la planète Terre, Mercure possède un champ magnétique mais très faible, moins 1% environ de celui de la Terre. Le magnétisme de Mercure provient de son énorme noyau ferreux qui représente les 3/4 de sphère totale. قالوا لنا بلي عطارد بحالو بحال لاطير، حتى عطارد عنده واحد الحقل مغناطيسي، ولكن اللي هو رقيق ضعيف بزاف، ناقص 1% مقارنه بالبلانيتير اللي كنعرفوها، هي اللي الكوكب اللي عندها عندها لو شون ماغنيتيك زعما يعني كبير. يعني كاينين دوك بلانيت عندهم، ولكن الارض في لي بلانيت توليغيك هي اللي عندها لو شون ماغنيتيك كبير بزاف. بالنسبه للميركور حتى هو عنده لو شون ماغنيتيك ولا الحقل المغناطيسي، غير هو ضعيف بزاف، كيمثل ناقص 1% حوالي سميتو ديال سولوي ديال لا تير، زعما من لو شون ماغنيتيك ديال لا تير.
والمغناطيسيه ديال العطارد منين كتجينا من النواه الهائله ديالو، يعني عنده واحد النواه الكبيره بزاف. وهاد النواه شنو فيها لو فيغ، فيها الحديد. اصلا فيما تشوفوا لو شون مانيتيك عرفوا راه الحديد اصلا هو اللي زعما بحال قلتي نربطوا لو شون مانيتيك بلو فيغ. يعني اكيد الا دوينا على لو شون مانيتيك كنعرفوا بلو نوايو راه فيها لو فيغ اللي كيمثل قال لنا الحديد اللي في النواة كيمثل 3/4 من إجمالي الكرة، من إجمالي سطح العطارد. Mercure est entouré d'une très mince couche de hélium. Peut être le champ magnétique que Mercure aurait capturé l'hélium du vent solaire. قالوا لنا بلي عطارد محاط بواحد الطبقة رقيقة جدا من الهيليوم، وربما كان هذاك المجال المغناطيسي ديال عطارد قد التقط الهيليوم من الرياح الشمسية. يعني هذاك الهيليوم جاه من الرياح الشمسية. Le bassin de Calaurie, il existe un énorme cratère de Mercure qui mesure environ 1300 km de large. Il se formait il y a 3,6 milliards d'années. Un astéroïde de 100 km de diamètre s'est écrasé à la surface de Mercure, bien que le centre de ce bassin n'est pas encore photographié. On sait néanmoins que le fond du cratère est ponctué d'impacts plus petits et récents. اشنو هو هاد لو باسان دو كالوري؟ هو حوض السعرات الحراريه. قال لك كاينه واحد الصخره اللي ضخمه على عطارد كيبلغ العرض ديالها حوالي 1300 كيلومتر، وتشكل لنا منذ 3.6 مليار سنه. وواحد الكويكب اللي القطر ديالو 100 كيلومتر تحطم لينا على سطح عطارد. وقال لك على الرغم من ان مركز هذا الحوض لم يتم تصويره بعد، يعني مازال ما صوروش، ولكن الا اننا نعلم ان قاع الحفره يعني داك قاع الحفره فيها واحد تاثيرات اصغر وحديثه. يعني شنو زعما غادي يقصدوا لينا هنا باللي هاد لو باسان شنو اللي لو باسان ولا واحد الكراتير، واحد الحفره مثلا اللي لقاوها في ميركور، شنو اللي ادى الظهور ديالها. قالك هو هذاك واحد لاستيرويد ضرب لينا سميتو لا سيرفاس ديال ميركور وخلى فيه هذيك الحفره. وهذاك لاستيرويد في القطر ديالو 100 كيلومتر. هذا هو زعما اللي خلالينا هذاك لو باسان يتشكل لينا. Les ondes de choc quand l'énorme bloc rocheux qui a formé le bassin de Calaurie a percuté Mercure. La planète était encore jeune. Sa croûte et son manteau commençaient juste à se refroidir. Les ondes du choc dues à l'impact ont ridé la surface de la planète, formant des chaînes de collines et de montagnes. لي زون دو شوك هما الموجات الصادمه. قالك ملي كانت واحد الكتله صخريه اللي شكلت لينا لو باسان دو كالوري ضربات لينا شنو دارت هادو الموجات الصادمه. قالك عندما ضربت كتله الصخور الضخمه اللي شكلت لينا دوك السعرات الحراريه العطارد، كان الكوكب لا يزال شابا، يعني كان باقي يلا كان شاب. والقشرة ديالو والرداء ديالو بداو كيتبردوا. وهادوك الموجات ودوك الموجات الصادمة اللي تسببها الاصطدام تموج سطح الكوكب وتشكل سلاسل من التلال والجبال. La surface de Mercure montre des milliards d'impacts de météorites. La surface est caractérisée principalement par des plaines de lave ignées. Il est également sillonné de nombreuses failles formées lors du refroidissement et de la
contraction de la jeune planète. في سطح كوكب عطارد قالك كاينين بزاف ديال التأثيرات ديال النيازك، يعني كيتعرض بزاف للصدمات ديال النيازك، يعني كيضربوه النيازك. وهاد لا سيرفاس ديال عطارد كتميز اساسا بوجود سهول من الحمم البركانية البسيطة ولا المتحدة يعني. وكاينين فيه وفيه تقاطع ديال فومي وفيه تقاطع ديال الفوالق، زعما لا كيتقاطع مع العديد من الفوالق اللي تشكلت لنا اثناء التبريد وانكماش الكواكب. يعني ملي تعرض مثلا ملي ضربوا مثلا واحد النيزك ضرب ميركور، اكيد غادي يطرف ديك البلاصه فين طاح داك النيزك، راه كتكون درجه حراره مرتفعه فيه بزاف بزاف. وملي كيتبرد يعني اثناء التبريد ديالو كيتشكلوا لنا لي فاي ولا الفوالق، وكيوقع على داك الكوكب كيوقع عليه انكماش. وهذه تصويره ديال ميركور، ها هو ديال عطارد، وها هو لو باسان دو كالوري، وهادو لي كراتير هادو. وصافي هذا هو ميركور وهادشي اللي كاين فيه. كنتمنى تكونوا فهمتوه، وان شاء الله نشوف متى ندير لكم عاوتاني فيديو ديال فينوس ان شاء الله، كوكب الزهره. وغيبقى لنا كوكب مارس، لا اي كوكب المريخ صافي، وغادي نساليو الكوسمولوجي ان شاء الله. شكرا لكم.